يا مرحبا وأهلا وسهلا فيكم، إن شاء الله تكونوا بألف خير وإنتوا عم تحضروا هذا الفيديو. اليوم وصفتنا مندي الدجاج مع سلطة الدقوس أو الصحاوق. خليكم معي لنشوف طريقة التحضير والمكونات. بالبداية رح نتبل الدجاجة. أنا رح أستخدم دجاجة كاملة، ممكن تستخدموا أفخاذ كاملة. البهارات اللي رح نحتاجها: ربع معلقة صغيرة بودرة الزعفران، ومعلقة صغيرة كركم، ومعلقة صغيرة بابريكا، ومعلقة صغيرة بهارات مشكلة. منحطهم بوعاء ورح نضيف عليهم معلقة صغيرة زنجبيل مهروس ومعلقة صغيرة ثوم مهروس، هدول اختياري، وملح، وعصير نص ليمونة، وزيت نباتي، ومنخلطهم مع بعض ومنضيفهم على الدجاجة. وهون بعد ما تبلناها ممكن تخلوها لعدة ساعات أو ممكن تشتغلوا فيها مباشرة. هلأ رح نتركها على جنب وننتقل لتحضير الرز. أنا رح أستخدم الفخارة، وإذا كنتوا رح تستخدموا الفخارة لأول مرة لازم تنقعوها بالمي لمدة 24 ساعة قبل الاستعمال الأول، أو بتدهنوها بالزيت بشكل كامل من 4 ل 6 ساعات. هلأ البهارات الصحيحة للرز: عيدان قرفة، وورق غار، وهال، وقرنفل، ولومي. أنا رح أعمل شقوق صغيرة فيهم لحتى تطلع النكهات. ورح أضيف 3 أكواب مي مغلية، وبضيف عليهم كوبين رز بسمتي مغسول ومنقوع لمدة نص ساعة، يعني كل كوب رز بيحتاج كوب ونص مي، وملح، وزيت نباتي، ومنحركهم بشكل خفيف لحتى يذوب الملح. هلأ رح نغطيهم بورق القصدير طبقتين ونعمل شقوق صغيرة بالسكين لحتى تتبيلة الدجاج تنزل على الرز. ورح حط ورق زبدة مباشرة تحت الدجاج، ورقة تانية بللتها شوي بالمي وحطيتها على الدجاج، وطبقتين كمان من ورق القصدير. وهلأ رح دخل على فرن محمى مسبقا على درجة حرارة 180، بياخد من ساعة وربع لساعة ونص. بهالوقت هذا رح نحضر صلصة الدقوس. رح نحتاج لطماطم وفلفل حار أو على حسب الرغبة، وتوم وكزبرة، ومعلقة طعام خل أبيض، ومعلقة طعام معجون فليفلي، هاي اختياري بس رح تعطيها لون وطعم كتير لذيذة، وملح. منحطهم بمحضرة الطعام أو بالخلاط ومنفرمه. وهيك بتكون الصلصة صارت معنا جاهزة. شوفوا معجون الفلفل كيف عطاها لون كتير حلو. هلأ بعد مرور ساعة ونص طلعت الدجاج من الفرن. رح نشيل ورق القصدير والزبدة، ومنرجعها على الفرن لحتى تتحمر، ومنشغل الشواية بس من فوق. وهيك بعد ما تحمرت معنا الدجاجة رح نرفعها ونشوف الرز. شوفوا كيف نزلت كل تتبيلة الدجاج على الرز وأخذت لون من البهارات. نقلبهم شوي بالشوك لحتى تختلط الألوان مع بعض. شوفوا الرز كيف نثرة ومستوى.
هلأ رح نرجع الدجاجة على الرز، وهاي خطوة اختياري. رح ندخنه. حطيت ورقة قصدير ورح حط فيها فحمة مولعة ونضيف شوي من الزيت، وبس تطلع الدخنة رح نغطيها لحتى تحبس كل الدخنة، وبنتركها لمدة 5 دقايق أو لحتى تختفي الدخنة. هلأ رح نرفع الغطا ونشيل الفحمة، والتزيين على حسب الرغبة. زينتها بشرائح الليمون، شكلها جدا بشهي. وهيك بتكون خلصت وصفتنا لليوم. بتمنى لكم صيام مقبول وإفطار شهي. وقبل ما ننهي الفيديو لا تنسوا اللايك والشير والسبسكرايب وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد أنا بنزله.